بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا بكم أخواتي الكريمات. اليوم على بركة الله ندير معكم اون تورت شوكولا، كعكة بالشوكولاتة بالذوق الشوكولا والبرتقال. الكعكة هذه كعكة عائلية مكونة من مكونات بسيطة جدا، كل بيت يقدر يكون فيه. والبنة تاعها والله جميلة جدا، بما انه مزجنا البرتقال مع الشوكولا راح يكون ذوق جميل جدا. مكونات تاع هذه الكعكة عندنا 3 حبات بيض، كأس سكر، نصف كاس زيت، مع ملعقة اكل زبدة نباتية. نتعمد استعمال الزبدة النباتية بحكم انه ابني عنده حساسية من حليب ومشتقاته. نستعمل زبدة نباتية، وانت تستعملي انت حرة في اي زبدة تستعمليها. المهم زبده نباتيه يقدروا هذه الزبده النباتيه لابيل ولا سول ولا ماني، مانيش ندير لهم في البيبليسيتي، لكن هذه المنتوجات الجزائريه خاليه من مشتقات الحليب، تقدر تستعملها اي ربة بيت عندها ابنها يعاني من مشتقات الحليب. فيها عندنا نصف كاس برتقال، وهنا انا استعملت حليب الكوكو. حليب الكوكو قلت لكم بحكم انه ابني عنده حساسيه من الحليب ومشتقاته، هذا نوع من انواع الحليب اللي يقدر ياكلوه ما يضروش. والا اذا ما حبيتيش ديري الحليب هذا تقدري تستعملي حليب عادي، ولا اذا حبيتي ما تستعمليش كامل الحليب تستعملي كاس كامل من البرتقال. عندنا ملعقه كبيره من الكاكاو، وكميه من الفارينه، قرصه ملح ولافاني. نبداو على بركه الله. بسم الله. هنا نحضر الاناء اللي ندير فيه، نضع فيه البيض. قلنا 3 حبات بيض، 3 حبات بيض. تستعملي الفوي ولا تحبي تستعملي الباتور كيما تحبي. عندي هنايا قرصه ملح، قرصه صغيره تاع ملح. نضيف عليها كاس، هنايا نضيف كاس السكر بهذه الطريقه، وندرب مليح بالفوي تاعي. ندرب البيض مليح، نخلط حتى يمتزج الخليط جيدا. نمزج الخليط مليح بهذه الطريقه، نمزج الخليط تاعي جيدا. ما تنساوش البيض لازم يكون درجه حراره الغرفه. نزيد لها هنايا الزيت اللي عندي نصف كاس، نزيدو تدريجيا بالعقل. نضيف الزيت ونخلط مليح بهذه الطريقه. بهذه الطريقه كمل الزيت اللي عندي. نزيد ملعقه اكل، نزيد ملعقه تاع الاكل تاع الزبده، زبده نباتيه. هاي ملعقه اكل، والا تحبي تقدري تستغناي على ملعقه الزبده وديري كاس الا ربع من الزيت، يا اما نصف كاس من الزيت وملعقه زبده، ولا تستغناي على الزبده تستعملي كاس الا ربع من الزيت. بهذه الطريقه نخلطهم مليح باش يمتزج الخليط مليح. هكذا. من بعد نزيد نصف كاس تاع برتقال مع نصف كاس من الحليب. هاولي نصف كاس من الحليب، هذا نصف كاس من الحليب نضيفوه على الخليط تاعي. كما قلت لكم من قبل، تقدري ما ديريش نصف كاس حليب وتكملي كاس كامل من البرتقال بهذه الطريقه. من بعد عندي هنا مبشور حبه برتقال ولا نصف حبه برتقال اذا كانت كبيره، مع نصف ملعقه تاع لافاني. نضيفهم في الخليط ونخلط مليح. من بعد نزيد ملعقه كبيره تاع الكاكاو، ملعقه كبيره معمره مليح تاع الكاكاو. ما تنسايش بك تغربليه. في بعض الاحيان تلقاي هذوك لي غريمون تاع هاد الحبيبات هكذا، سيي نتخلص منها باش ما تبقاليش في العجينه تجيني مرة. هكذا نزيد الخليط تاعي مليح. ونضيف الفارينه. كل فارينه كيفاش، كاين فارينه اللي تشرب بالخف العجين وتجي ثقيله، وكاين اللي لا. نتي عمر نديرو عينه ميزانه. على كل حال انا هذه مغربلتها وديرتها انا مغربلتها الفارينه، من الاحسن تغربليها. نديرو كاس الاول، راح تكون فيها حوالي كاسين ولا كاس ونصف معمر مليح. هاوليك نديرو الكاس الاول، نضيفو عليه كيسين من خميره كيميائيه. انا الكيس هذايا فيه 10، الكيس هذا فيه 10 غرام، نسحق انا 20 غرام في الكعكه تاعي. الكاس هذا فيه
10 غرام. ندير كيسين من الخميره الكيميائيه ونمزج الخليط تاعي مليح كما راكي تشوفي. هاد الحبيبات لما يبانوك ما تخافيهمش لانه تاع الزبده برك. الزبده دوك بفعل الحراره والتحريك راح تذوب. هكذا العجينه تاعي مازالت خفيفه بزاف. نزيد لها نصف كاس فرينه ونشوف باش نعرفوا شحال لازم لي من فرينه. على بها راني نديرها في الكاس هكذا. دوك نزيد لها نصف الكاس الثاني ونشوف. نصف كاس تسمى على هنا راني درت استعملت كاسين من الفرينه. هنا الخليط راه خفيف شويه نزيد له نصف الكاس، يعني على الكل استعملنا كاسين ونصف من الفرينه. هكذا الطريقه راح يكون خلاص هذا كافي. راح يولي الخليط تاعي ماشي ثقيل بزاف وماشي خفيف بزاف. هكذا قلنا صافي استعملنا كاسين ونصف من الفرينه. بهذه الطريقه العجينه تاعي راهي ماشي خفيفه بزاف وماشي ثقيله. انا هنا حضرت سنيوه تكون فيها حوالي واحد 35 على واحد نقول واحد 24 ولا. نفرغ فيها الخليط تاعي بعد ما درت له ورق الطهي. ما تنساش ديري له ورق الطهي باش تكون سهوله في باش تنحيها من العجينه من السنيوه. هكذا نحط الخليط تاعي في السنيوه، نحاول نجمعو كامل هكذا ونديرها في الفرن طيب هكذا. بهذه الطريقه نحاول نسوي العجينه ديالي بهذا الشكل. واللي عندهم كيما اللي عندهم لي مالادي سيلياك يقدروا يستعملوا كل المكونات ما عدا الفرينه، يستعملوها بالفرينه الخاصه بهم. فرينه سون غلوتون تبع عده انواع، كاينه تاع المستورده وكاينه المحليه في الجزائر. تقدري تستعمليها بنفس الطريقه ما راح تبدلي حتى حاجه، لانه كل المكونات الموجوده في العجينه ديالي تقدر يستعملها اللي عندهم حساسيه. يغيروا فقط نخلط السنيوه تاعي فقط باش تسوى العجينه ديالي بهذه الطريقه ونديرها في الفرن طيب نعاود نرجع. الان الكعكه تاعي درتها المسكوتشو تاعي درته في الفور يطيب. كنت شعلت الفور انا قبل ما نبدا التحضير، كنت شعلت الفور. دوكا كي وجدت حضرت العجينه تاعي درتها في الفور طيب، نقصت لها مع الاول شعلته في نار قويه ومن بعد نقصت لها درتها في 180. شعلت من الفوق ومن التحت. انا عندي فور فونتيلي، نتيا الا عندك فور يشعل من التحت واحد من الفوق شعليه من التحت على نار قويه. كي تدخلي السنيوه تاعك نقصي لها ديريها في 150 180. من بعد من الفوق ماشي لازم لها تحمر. ليسونسيال كي تدخلي فيها الموس تلقاي العجينه تاعك الطيب ديجا هي بالكاكاو ما تبانلكش. المهم عسيها برك عطيه. ومن بعد انا واش ندير؟ انا هنايا واش راح نحضر معاكم هاد الطبقه اللي راح نديرها هنايا راح نديرها قلت لكم على جال وليدي باسكو يتشهى في لي طارت اللي فيهم لا كريم شونتي ولا اللي يخدموهم لا شونتي لا كريم هذيك لا موس والاخر يتشهى فيها. انا كيما لقيت شحال هاد لا شونتي هذه باش نعوضها، لانه هي التركيبه تاعها في حد ذاتها لا شونتي مركبه فيها نسبه من بروتينات حليب البقر. انا باش نتفاداها كليا باسكو كي سيتها له حاولت نخدمها له نطلعها له بالماء ولا نطلعها له بالحليب تاع لو ليت كوكو ولا لو ليت تاع الحليب تاع اللوز ثاني كيف كانت نفس النتيجه. يتحسس منها كان وين يقدر يتنفخ وما يحملهاش. واش لقيت الحل البديل باش تبان له باللي فيها لاموس هذه برك انا نقول لكم لارضاء رغبه تاع وليدي وباش ما يتشهاش. تقدري تستغناي عليها الطبقه كامل وتعوضيها بالطبقه الاخرانيه ديري غير شوكولا. واش درت انا؟ حكمت هنا درت لا ميرينغ فيها البيض 3 حبات بياض البيض وحده لازم يكون بحراره الغرفه. ندير لهم قرصه ملح هكذا ونضرب بالباتور حتى تطلع لي لاموس هذيك. بالباتور نطلعها مليح. من بعد نزيد لها كاس الا ربع تاع سكر، كاس الا ربع تاع السكر نزيدو ونبقى ندرب فيها ميرينغ. من بعد كي تطلع لي لاموس هذيك نحطها فوق ان بان ماغي.
الماء من تحت والكسرونه تاعي من الفوق باش طيب شويه هذيك لاميريك وتشد روحها، ونعوضها قلت لكم نديرها في بلاصه هذيك لا كريم شونتيي. دوك نبدا معكم على بركه الله ونكملوا. نبدا ندربها. الصوت على بالي راح يكون ازعاج بصح على بالي حط الفيتون. نكمل ندرب البيض ديالي حتى يبدا يطلع لي يولي كي الثلج البيض تاعي، ونضيف السكر بالعقل، نضيف السكر بشويه بشويه وانا ندرب فيه. وما تنسيش هنايا نسيت ما قلت لكمش، عندنا ملعقه صغيره تاع عندنا حوالي ملعقه صغيره هكا تاع لافاني، نضيفها مع السكر بهذه الطريقه وندرب. طلعتها البيض تاعي مع لاميرين تاعي، طلعتها كي الثلج. واش درت لها انا؟ وزدت لها غير باش نغير اللون تاعها، حبيتو لون كريمي كي الشوكولا. زدت لها هنايا مغرفه صغيره تاع قهوه سريعه الذوبان شيكوري. هذه علاش خيرت شيكوري ماشي نيسكافي؟ لانه شيكوري هذه رطبه ملحيه رقيقه، ماشي كيما النيسكافي تبقى حبيبات تاعها خشينه وتجيك بالمروره. انا فضلت شيكوري هذه، درت حوالي ملعقه صغيره جدا تاع باش يتغير اللون فقط. ولا تقدري تستعملي الكاكاو كيما تحبي. انا حبيت الذوق تاع لاميرينغ يكون بذوق القهوه. حركتها مليح. من بعد واش ندير راكي تشوفي بهذا الشكل هكذا. من بعد حطيتها فوق النار في بان ماغي هكا فوق النار باش شويه طماطيات هكا الماء من تحت وانا نحرك بهذا الشكل. كما راكي تشوفي هنايا هاي لك فوق النار، نحركها بهذا الشكل باش نقعد نحرك باش تزيد تطلع مليح وما تخبطليش. نكمل هاد لاميرين. هاي لك شوفي شاده روحها ولا كولور تاعها في الكريم وبنينه بذوق النيسكافي بنينه. دوك نروح نشوف العجينه تاعي لا طابت. هنا اخواتي في المرحله الطبقه الاخيره اللي راح نوجدها. هنا عندي كيس، كان ماشي كيس، نصف كيس من شوكولاته. هي من المكونات اللي هي نوع من انواع الشوكولا الوحيده، يعني انا عن تجربه 12 سنه على نقول لكم مع وليدي، واليوم بالعاني درت هذا. كاين بزاف اخوات عندهم ولادهم عندهم حساسيه من الحليب وما يعرفوش المواد اللي يقدروا ياكلوها ولادهم. انا يعني التجربه تاعي ماهيش صغيره، كاين بزاف اللي جازوا على مرحله كيما هذه، لكن انا تاعي راهي 12 سنه مع وليدي. جربنا ماشي حاجه ماشي زوج. انا نقول لكم الشوكولا الوحيده يعني اللي يقدر ياكلها وما ضراتوش هي شوكودادا. مانيش ندير بيبليسيتي وما نعرفش اصلا صاحب المنتوج ولا. المهم شوكودادا الداكنه السوداء هي الوحيده اللي يقدر يستعملها. كاينه البيضاء وكاينه المارون، هذيك ما يقدرش ياكلهم لانه فيهم كميه من الحليب. شوكولا نوار شوكودادا نوار يقدر ياكلها ما تضروش. درت كانت عندي قيس مربعين هام ليك، حاولت نقطعهم يابسه ما حبيتش نقطع. نديرها في البان ماغي. هنايا في البان ماغي حطيتها ونقعد نحرك حتى تذوب. كي تذوب نزيد لها حوالي نصف كاس من الحليب هذا. وكاين واسمو ولا تحبي تزيدي لها مغرفه زبده ايضا تقدري تزيدي لها زبده باش تكون الشوكولا تاعك خفيفه. دوك انا نقعد نحرك في الشوكولا حتى تذوب عفوا. الكعكه تاعي هاي لك بعد ما طابت وجبتها من الفور. نحاول ندخل فيها السكين باش نشوف الا لصقت ولا ما لصقتش. الا ما لصقتش يعني راهي طابت مليح. بعد ما طابت هكذا واش ندير انا؟ نحكم لاميرينغ تاعي ونطليها بها من الفوق بهذه الطريقه. يعني نقول لكم كبديل للشونتيي. هاي ليك نطليها من الفوق، ندير لها طبقه من لاميرينغ هكذا.
نطليها كامل ونخلي كميه للتزيين. هذه ما تبانش، هذه دوك نغطيها بالشوكولا، دوك نطليها كامل، من بعد نزيد لها طبقه من الشوكولا ونخلي بقيه من لاميغ نديرها في لابوش دوي تاعي باش نزين بها. كي تشوفي اختي الكريمه هنايا في بان ماري درت الشوكولا تاعي شوكولا دانوا مع حوالي فنجان تاع الحليب لو ليد كوكو، ولا تقدري الا كنتي حابه ديريها يعني شخص عادي ما عندوش حساسيه تقدري تستعملي حليب عادي، ولا تقدري تستغني كامل عليه ديري الماء، تقدري ديري ماء تحركي حتى تذوب لك الشوكولا كامل. وهنا العجينه تاعي بعد ما طابت طليتها هنايا بهذيك لاميغ اللي خدمتها كيما راكي تشوفي هنايا، طليتها بهذيك لاميغ، خصني ندير لكم سنيمه باش تشوفوها هكذا، طليتها كامل بهذيك لاميغ. من بعد نحكم هذيك الشوكولا نفرغها فوقها، نطليها فوق هذيك لاميغ بهذه الطريقه هكذا، نفرغها كامل، نحاول نغطي لاميغ تاعي بهذيك الشوكولا، يعني حتى تتخلط معاه ماشي اشكال، ليسونسيال تكون هكذا. نحاول نغطيها كامل، دوك نسويها بالملعقه تاعي، نغطي كامل هذيك الشوكولا تاعي فوق بهذه الطريقه، نسويها بسكين ولا بملعقه، نحاول نغطي لاميغ تاعي بالشوكولا. انا عارف اذا تعجبكم ولا لا. المهم هدفي الوحيد من هذا الفيديو، انا لست مختصه باش نقولها، انا مانيش مختصه في الطبخ، ما عنديش يعني دبلوم لا في الطبخ ولا، لكن التجربه تاعي مع وليدي خلتني بالسفاليه نحاول ندير له حاجه اللي تفرحه وياكلها، باش ماشي كل مره كل ما تكون مناسبه ولا يقعد يتشهى ويخزر بالعين. نسيق بالشيء اللي قدرت ندير ولو شيء بسيط، حاجه تفرحه. لقيت باللي باش امكانيه اني نلقى بديل لا كريم شونتي هو الحل الوحيد، هي لاميغ، لانه ما عندها حتى حل لابوتر تاع لي شونتي حتى وتخلطيها مع اي منتوج، هي في لاباز ديالها كاين بروتينات حليب البقر. هنا نكمل نطلي كامل الشوكولا تاعي، نحاول نغطي لاميغ بهذا الشكل ونرجع. خواتي كي طليت الشوكولا هنايا على كل حال تكون تخلط شويه مع لاميغ بهذه الطريقه، الشكل تاعها على بالي يبان لكم يخوف كي كحل، بس لازم دوكا واش ندير. انا حكمت الكيردون، تي تحبي اي حاجه ديري بهذا الشكل باش يكون تداخل شويه بين لاميغ والشوكولا بهذه الطريقه. المهم مجرد طريقه للتزيين بهذه الطريقه، نخلط لاميغ مع الشوكولا بهذه الطريقه. من بعد انا كنت خلطت شويه لاميغ مع الاخر، انا درت لاميغ تاعي في لابوش، دوك نبدا نزينها ونرجع لكم. في لكم اخواتي الكعكه بالشوكولا ولاميغ، الذوق تاعها شوكولا بالبرتقال. نتمنى ان شاء الله تعجبكم. تشوفوا اخواتي هاي ديك الكعكه نتاعنا، كعكه بالشوكولا واللاميغ، ولا غير خفيفه وبنينه. انا دوك والله غنعتمدها في كل مناسبه باش ما يتشهاش وليدي. وتقدري ديريها بمكوناتك الموجوده حتى وما عندكمش حساسيه، تقدري ديري حليب عادي وتجي خفيفه، والله ما تشبعوها، خفيفه وبنينه. الذوق تاع لاميغ مع الشوكولا هاي كما راكم تشوفوا فيها، ذوق ولا غير رائع. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر اخواتي، تاكلوها بالصحه والهنا، ناكلوها وتاكلوها نتوما تنسيوها، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. شكرا لكل من يفهمنا حتى بدون ان نتكلم.